بلادي، من حقي نخرج نعمل كعبه بيره مش قهوه. اليوم بالصدفة طحت بالفيديو هذا، خلاني نبدل الموضوع نتاع الحلقة الثالثة ونحكي على الموضوع اللي كان من المفروض نحكي عليه في النهار العاشر، يعني في الحلقة العاشرة، بسبب الملهط هذه. يعني ال plan هذاك الكل تاع فيلم. رني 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 يا لحنين رني، قلبي مجروح وانا نغني. علاش اجنبي يجي لبلادي يعمل كعبه بيره وانا قال شنو رمضانية؟ انت مسلم، الدين تجربه ذاتية تخصك وحدك، انا اش دخلني فيك؟ ايش اجاني قرب لي يا ملهط وحل راسك، خليني نفهمك ونقريك. ثم انا ماذا بيا تقولي لي انت بتحبي تعملي كعبه بيره الوطنية هذيك الخضراء ولا مستورده؟ خاطر تفرق لهنا.